ربي نلتني جا الذي يراك حين تقوم ربي كي خسير كجوات صلاة خاتو وتقلبك في الساجدين أما اللي قرق قليل سخي مع المصلين ورا صلاة وجين كسيركو ملجت مغنى غيس فران ايجي ربين. وقال تعالى ربين التلجا وهو معكم ربين سني وجي جرجا أينما كنتم بكما تعتنت. وقال تعالى ربين التم سرجا إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ربي ونتكا سمي دجي غيسة سرت التجا. وقال تعالى ربين التنجا إن ربك لبالمرصاد ربين كي يرقى ماخيا دلقا قبروتن سا ايجي بي خارجا. وقال تعالى ربين التنجا يعلم خائنة الأعين ربين أتو إجاوات تنبي خجا وما تخفي الصدور وانكم تلو يستوس. والآيات في الباب كثيرة معلومة آية. وأما الحديث فالأول عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال آية. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمنت رسول برجل جل ذات يوم قياتكم اطلع علينا رجل آية. شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم آية. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي الجليل الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت. فعجبنا له يسأل ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أمارتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الهفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال يا عمر رسول يا عمر جي أتدري بيتا من السائل قلت الله ورسوله أعلم. قال نبي دبنجان فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. ومعنى تلد الأمة ربتها أي سيدتها ومعناه أن تكثر السرائر حتى تلد الأمة السرية بنتا لسيدها وبنت السيد في معنى السيد وقيل غير ذلك العالة الفقراء مسكين وقوله مليا أي زمنا طويلا وكان ذلك ثلاثا. الثانية نبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت يا المنا ما بكم تاتي ربي قيس جادو واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وقال حديث حسن. الثالث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده أمامك. إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت لا ينفعك بشيء لم ينفعك إلا بشيء قد كتبه الله لك. وإن اجتمعوا على أن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. الرابع عن أنس رضي الله عنه قال إنكم دوبا اسنجي لا تعملون أعمالا هي أزق في أعينكم من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن رسول الله من الموبقات ما سيانا ما لا أقتل لك لا سابا ونين بلا ختنين ما سياتنا في الرأي جنجتو مراقبة كبان نتما مراقبة كم نجتو. رواه البخاري. وقال الموبقات المهلكات ما سيانا ما لا أقتل جتو. الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبينا كجان إن الله تعالى يغار وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه متفق عليه. الغيرة بفتح الغين وأصلها الأنفة. السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن ثلاثة من بني إسرائيل جبر الله برو ابن غنا